السلام عليكم الخوت، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا الطريقة ديال التعامل بالكاش في تايلاند بالنسبة للسياح وحتى بالنسبة اللي باغي يعيش تما. okay، كأي سائح، كنهضر على المغاربه، باغي يمشي لتايلاند، بالنسبة للكاش يا اما يكون عندك الفلوس في carte bancaire ديالك ديال ال CIH Bank وطالق ليها dotation internationale، راه كتاكتيفا غير من التليفون بالنسبة لل CIH، soit بغيتو ديو الكاش، يعني غديو معاكم، غتمشي تصرفوا الدولار، غتمشي تاخذوا، نتوما عندكم الدرهم وغتمشيو تصرفوه للدولار او الاورو وغديوه معاكم لتايلاند، ومن تما لتايلاند غادي تحولوه للعملة ديال البات. okay، نكتبوه هنايا baht currency. okay، تا تمشيو ديك الساعة لتايلاند عاد غادي تصرفوا الفلوس، داك الدولار اللي شريتوه في المغرب غتمشيو غتحولوه للبات. okay، هذا هو ال plan كيفاش داير. بالنسبة لل change ديال الفلوس، غتمشيو اي bureau de change اللي في المغرب، فيما في اي مدينة موجودين صرف العملات، وغادي تصرفوا الفلوس ديالكم، تعطيهم الدرهم وغيعطيوك الاورو، تختار انت واش الاورو ولا دولار اللي بغيتي، ما كاينش فرق، على حسب شحال الاورو ساوي شحال الدولار ساوي. الاورو شوية طالع والدولار شوية بحال الدرهم، 10 دراهم تقريبا واصل. okay، ملي غادي تجيو هنايا وغادي تصرفوا، تعطيهم الدرهم وغيعطيوك هما الدولار او الاورو، غيعطيك معاها واحد الورقة او كتسمى ال reçu، التوصيل بانك صرفتي الفلوس، حيت في المطار يقدر يسولك الديوانه واش جاي معاك شي فلوس. اي جاي معايا فلوس، okay عطيني الورقة نشوفها، كيكون فيها شحال خديتي شحال صرفتي. okay، هادي مهمة. okay، وواحد الحاجة جد مهمة هو انه ملي غتجيو هنايا وتصرفوا الاورو او الدولار ديالكم، زعما ملي غتبغيو تشريو الاورو او الدولار، حاولوا تفلتريو كل ورقة من داك الفلوس اللي غيعطيوك. مثلا ما يكونش فيها شي ستيلو، ما يكونش فيها شي تقطيعه، ما يكونش فيها شي حاجة مكفحه عليها الماء ولا ما عرفتش شنو هي، قهوة، كل واحد وكيفاش. okay، علاش؟ لانه ملي كتمشي لتمايا في تايلاند وكتبغي تصرف راه كيقلبوا كل ورقة. alors نتوما حاولوا تفلتريو، من يعطيك هو سميتو الفلوس الكاش، جالس في كرسي وبقى تفلتري ورقة بورقه، تكون نقية، تكون نقية، ما تمشيوش تما وتقولبوا. هادي جد مهمة. okay، بالنسبة ملي غادي تجيو لتايلاند وبغيو تصرفوا، غنعطيكم احسن شركة، احسن bureau de change معروف في تايلاند، هو Super Rich Bangkok. غديروها في ال map، هي هادي Super Rich. عطا الله فين كاينين، كيكون في station ديال سميتو، مهم موجودين. هادشي اللي نقدر نقول لكم. غادي نديروها في ال map، ملي غتوصلوا نتوما لتمايا حاولوا ديروا في ال map وتشوفوا اقرب وحده ليكم، يعني غتشوفوا اقرب وحده ليكم. كاين Super Rich، كاين في MBK، كاين عطا الله فين ما مشيتي. علاش؟ حيت هي كتعطي احسن ثمن كاين في السوق، احسن ثمن كاين في السوق. راني مشيتي للبنكه في تايلاند راه اكيد راه ما غتلقاش نفس الثمن اللي تعطيك Super Rich. okay، عقلوا على هادي، قيدوا عندكم، ديروا اللي بغيتو. okay، Super Rich راه تبارك الله راه احسن وحده. جاو شي ناس، تعرضت لهم في المطار مغاربة وديتهم لهاد البلاصة هادي بالضبط فين يصرفوا، هادي احسن بلاصة. okay، قيدوا عندكم.